هاد البونتات بلا ما تخرجيهم برا، عرفتي الشمس ولا؟ ما خرجت شي حاجه، ما نخرجهم حتى نبغي نجير، عاد نخرجهم باش ما يطبعوش بالجير. ان شاء الله بحول الله يا ربي. نجمع هادشي كلشي هنايا. ان شاء الله. وغادي نسيق هاد الجهه هادي، وغادي نولي نرد السدادر، عاود نهز هادو كاملين نردهم تما، وعاد نسيق هادي. دابا انت هزي غير البونجات اللي خفافين عليك، البونج السدادر خليه لهم ليا انا. نولي كلشي الخشب. تمايا مجموع داك القنت هذا. بعد هذوك غير حيديهم. شنو هما هادو؟ هذوك والله الا غير حيديهم، عرفتي كي تيبانوا الغبره خوتي. الله شوفوا شوفوا خوتي الغبره. حتى نجيبو التب منين نغلفوه هنايا. ان شاء الله بحول الله. حتى بعد ما كناش دايرين البونجات تما، كل الغبره كامله دخلات. شوف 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 ولاو بالغبره، شوف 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 شتي كي ولات كحله. صافي حيديهم حيديهم البديعه، حتى نجيب ان شاء الله شي حاجه ولا نسدو هذيك البلاصه كاع. نشوف شي كورت بلاكيه ونديروها تمايا. ولا كنا غنسدوها بالغيس وصافي. نا؟ ولا كنا غنسدوها نسدوها بالغيس. ايوا صافي ان شاء الله يكون خير. ديك الساعه منين نبداو ان شاء الله تنملسو غادي يبان لنا ان شاء الله كلشي شنو غادي نديرو. حتى بعد تبقاي تسدي هذيك كتبقى تبان لك عاوتاني شنو تسدي عاوتاني. ان شاء الله. وتبارك الله عليكم العزاز الغاليين، كي درتو لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير في اتم الصحه يا ربي. ايوا فيديو جديد ونهار جديد معكم العزاز. ايوا كما كتشوفوا اخواتي دابا راه جينا لدويرتنا الحمد لله، وغنبداو معكم الروتين ديال الدار ان شاء الله. ايوا دابا اخواتي راه قررت باش ان شاء الله نملس هذاك الحيط راه هو باش نسد مع هذيك ان شاء الله. هو اخوتي العزاز وغادي نرقع كاع هاد الضريب بحال هادو خوتي. ها نتوما هادو شوفوا كلشي تيطيح اخوتي. ها نتوما هادي وهادي ها هي هنايا. دابا ديك البلاصه فيما تنجيرو ولا تنساكدو شي حاجه تنرقعوها حتى هي خوتي وتطيح. بقى جاتنا في هذاك العمود تمايا تنجلسو ان شاء الله غادي نحيد حتى داك الثوب راه هو اللي مور المرايه ان شاء الله. غنحيدو غنملس باش نحيد الثوب عليا كاع، نملس هذاك الحيط والله الا صافي قررتي الحيط باش تجي تجيره زوينه، باش منين نسد هذاك القنات ونجير تجي تجيره زوينه ان شاء الله. الا سخر الله هذاك الخشب خلي انا نهزها بعدا على الخشب. غنحيد بعدا الحصيره، الحصيره البارح حيدتها باش فرشناها برا. هادي غادي نجير، غادي غنخرجها لبرا ونشريو شي وحده هنايا لداخل. نشري شي وحده من راس لراس، حيت اصلا هادي كتجيني غير حتى لهنايا وكتبقى كتجي. صافي ان شاء الله. ونتمنى من الله اخوتي يكونوا كاملين على خير وبخير اخوتي العزاز، الله يخطيكم علينا اخوتي. كما تتشوفوا اخوتي ان شاء الله دابا قررنا ان شاء الله نصلحوا الدار ديالنا ان شاء الله. ونتمنى من الله اخوتي ما تنسوناش من دوك اللايكات ديالكم، واللي مازال اخوتي ما مابونيش معنا يتابونا معنا، الله يجازيكم بخير. ودوك الفراشات هادي حتى هما خصنا ندوزوهم، يمكن نديهم نشتفوا عليهم في شي بانيو. هاد الفراشات هادو غادي نصبنهم. وغتديهم تخيط لي وحده مع وحده يتلاقاو باش ما بقاش واحد. بصح كنديرهم اخوتي العزاز هادو، حيت الارض عندي كتندي في البرد. نديروهم هنايا اخوتي. غادي تلاقي ليا، غادي تصبنوا وتلاقي وحده مع وحده هكا، عاود الاخرى مع وحده ان شاء الله يا ربي. ارا دوك الخشبات نهزهم عليك بديع. غنديرها هنا بديع ان شاء الله. صافي غير حتى تما راه كلشي غيتصبن ان شاء الله بحول الله يا ربي وبغى الله. الدنيا كلها غبابر. والدنيا كلها غبابر. واش ديري؟ الحمد لله على كل حال. اللهم لك. دابا هادو هما ان شاء الله غادي خصني نديهم. شوف شوف اخوتي ان شاء الله بحول الله. هادشي طايح من هنايا. هادي اخوتي راه عاد راه درت لها السيمه، ها دايره لها السيمه وما كنت دايره لها القرص. شوف العقيق فين طايح، وشوف حتى هذا العقيق هذا وداك الصباط البوبويه يا ما تقلب عليه لا هو لا هذا الصباط البوبيه. شوف اخوتي وداك البخوش شوف فين دخلنا من تحت السدادر، داك البخوش اللي كيهجم علينا بالليل. دابا ان شاء الله غادي نجيرو وغادي تولي ان شاء الله الدنيا زوينه، نتمنوا من الله الخير. دابا غادي نملس ياك، وغادي نرقع ملي غادي نشوف داكشي الغيس وداك بياضه ان شاء الله. يا النهار اللي غنبغي نجير، واش دابا غدير الثوب عاد نجير ولا تنجير عاد دير الثوب؟ خصك تجير عاد دير الثوب، عرفتي علاش؟ باش على حسب ما يتقاش باش ما يتقاسناش سميتو. ايوا صافي. المهم الورد حتى هو خصنا نحيدو، غادي نمشيو من الورد اخوتي اللي جابت لنا اختكم بديعه من اختها حياه. شكرا اختي حياه من هذا الفيديو هذا. درتي لا بديعه. شوف كي دارت هنايا في الحيط، راه فوق الباب، فوق الباب بديعه الفوق. ها دابا مع القصب. هي هادشي. حتى انا خصني نفصل شي خاميه للباب. ها؟ خصني نفصل شي خاميه للباب تكون زوين. غادي نمشي لي كاع هي ولات كاشفة حالتها. شي حيت القصب شوف كي كيجمع عنكبوت بزاف. واش هي الرسيله تتموت على السخونيه القصب. واخا نكون نبغي نملسو ما غاديش يشد. لا ما يشدش، لحقاش دايرين حنا الكاغيط من الفوق. دابا غير دوزي شي على داك العنكبوته بديعه. تنبغي ان شاء الله نجيرو ونلصقو داك الثوب الا سخر الله. هاد القصبة تهرسات ولا شنو؟ ها؟ تهرسات هادي؟ إيه خليها تنشوف شي كرسي وندخلها في وسط القصب. بشي كورده. شنو تولي شخل كورده ولا سلك؟ هادوك جوج راه هادو هنا البوطونات كاملين طاروا لنا. تنقول اليوم غدا اليوم غدا والله الا تنساها وتيخرجوا لي من البيت. غادي نخليها بالفراشه ديالها ونحيدها. حيد هذاك الفراشة خليها الطلميطه. تنبغي نصبن طلامط عاد نحيد لهم طلامط. جمع كلشي تمايا. هذيك الفراشة اللي لاوحتي فوق تمايا عرفتي فين غديرها؟ ديرها في هاد القنيت هذا ها هو باش تحط المخاد تمايا. لا هذيك القنيت فوق الطبلة. المخاد اخوتي. كمل بعدا البونجا عاد جيب المخاد. كنت غادي نسيق اخوتي قالك فؤاد دوزي غير بلاصة السداده الشيفون عاد هبطي الماء في خطره. دفعها شوية باش ما تجيكش خارجه من تما. راه الحيط كاليها. حيت الحيط عندنا مشكودر. دابا المخاد دير واقيلا البونجا الاخرى حتى هي راه كبيرة وعاد زيد هذوك المخاد فوقها. وين المخاد فين نحطهم؟ نضربهم غير هنايا. حطهم فوق هذيك الطوبيه، راه خصنا نخويو داك الطوبيه من تمايا كلشي غيتحيد غيولي المراح خاوي باش منين نملس هذاك الحيط ان شاء الله ما تكاليني حتى حاجة. خوات الربندج. ايوا راك عارف. صافي غير يجيو عند المخاد هنا. يجي واقيلا. حيت معاك هذاك الخشه د القصبره فين هابطة؟ ها هي حدا المخدة دور موراك هذيك. خسرات لك التصويره ديالك. لا كنشوفها تمايا كتلعب. خسرات لك التصويره هذيك. واش هادي؟ ان شاء الله ناكلو هادشي هذا. ما نرتاح انا حتى نسالي الروينه كاملة. ما شنو هو هذا الحل اللي نديرو مع ديك الزيتونه بديعه؟ شو الكارثة اللي لقينا؟ كارثة والله الا كارثة بالله. كنخبع هادشي. ايه هادشي غير هاد المرحلة على برا، وما كون خملنا الدار كلها يعلم الله. خصنا نشوفو شي حل. شحال ديال الغضبه وشحال ديال الترابات وشحال. نتوما خوتي نقرب لخوتي العزاز يشوفوا. voilà ومازال اجمع غير تما بديع. باش نسيق. هاد النهار راه واصله 41 ولا 40؟ 44. اللي وصلت النهار. عندنا هنا فاس مكناس، اما النواحي ديال الجنوب 44 47. ربي يدير الخير. حيد لك القصعه من تما قبل ما تجيبيها على راسها عاوتاني. نخرجها اصلا برا. غتخلي جلسي من الشمس. صافا ها هي حفصة تجي، راه مشات غير هنا تجي وتجي. شي السيمه كتنقص داك الزيتونه. عرفتي جدورة الزيتونه شحال صعيبة ولا؟ عاد نجيبو عاود السيمون. الحمد لله بدا هي منين حيدناها من تمايا ولا عندنا اتساع هنا. دابا خصنا منين نجيرو ان شاء الله. خصني نحاول ما نبقاش نهبط الماء تما، ملي نبغي نسيق نخرج الماء على برا. بقيتي ديري غير الشيفونه بديعه، فزقي الشيفون وحداك الصل فيه الماء. لا بحال دابا هكا نهار بنادم منين يدير التخميره كبيرة ونسيق نخرج الماء لهنا على برا. دابا راه الدنيا مسيمه هنايا، تسيق هذا تسيق هذاك النيت. حتى داك الحل زوين. بقاش دابا عندنا داك القادوس السمايه باش يبقى يمشي الماء بخطره. عرفتي هذا علاش ما بغيتش ندير نبقى نديرو الماء هنا، علاش حسب هذا الحيط هذا كيترش تترش وتتنفخ. كيترش غير الرشيش، واخا كتجي ما كيبان مزيان. دابا نطيق ان شاء الله. ان شاء الله. نحط الخاميه، نسد الباب باش تبقى الدار باردة. عاد نخرج برا نشوف نكب شي صيد الماء على داك المروح هذا، ولا غير نشطبو حتى العشية عاد نصيد خطره باش ما نضيعش الماء. جرات البانيو حدايا. غير ضربي الماء باش ديك الغبرة كاملة تنوض. ملي نشطبنا راه تهز بعدا بعرام، ما كون كبيت الماء على داك الغبرة كون وحلت هاد النهار هنا.